الاخوان، بغيت نوصل واحد ال message اللي هو القيادة ديالنا اللي هي سيدي بوبكر الحاج، اللي تابع العمالة قنيطره دوار ولا شتوان. هذا هو الدوار ديالي بغيت نهضر عليه، لحقاش هاد الدوار هذا هو مقصي وما كيهضر عليه حتى شي واحد، لا الناس المسؤولين ديال هذيك الجهة ديال سيدي بوبكر الحاج، ولا حتى شي واحد، ولا رئيس الجماعة، ولا اي واحد، ولا النايب، ولا اي واحد، حتى واحد ما كيهضر على هاد القضية ديالي اللي هو الدوار 30 عام باش داخل ليه الضو وممنوع شي بوله ديال الشوارع كتشعل. هذه اول حاجة. ثاني حاجة اللي هي البلاد غير خاوية، ما بغاو يديروا فيها حتى شي حاجة، اللي هما الولاد البلاد اللي كيضطروا يخرجوا ولا شتوان ويمشيو يخدموا في كازا ويخدموا في الرباط ويخدموا في طنجه في البني وكله في خدام. كاين الفلاحة هي اللي كاينه ديال اللي كيجيو الناس مولاي بوسلام وكيجيو للشوافع والقلا كيمشيو يخدموا في الفيرمات، والارض خاوية ما بغاو يديروا فيها حتى شي حاجة، ما بغاو يديروا لهاد الدوار حتى شي حاجة. ديروا معنا شي حل الله يحفظكم. انا براسي راه خاوي بلادي تما، انا ما كرهتش نخدم تما حدا والديا ونسكن حدا والديا، لهذا اللي كنجي حتى لمولاي بوسام وكنخدم، راه حتى واحد ما كره يخدم حدا الدار ديالهم. ارجوكم ديروا شي حل ولا شتوان.